حدثت هذه القصة في البحرين، حيث كان هناك فتاة تونسية تعرضت لمحاولة قتل على يد شاب خليجي، وكانت على وشك الموت، لكن تم نقلها إلى المستشفى وأجروا لها عمليات جراحية كبرى. وقد هرب الشاب الخليجي الغامض ولم يتم الإمساك به. وكانت هذه البنت تعيش في البحرين وتعمل مضيفة في ديسكو ليلي أكرمكم الله. وقد تعرف عليها رجل شايب ومسن وأعجب بها وتقدم لأهلها في تونس لخطبتها وأراد أن يتزوجها. وكان هذا الرجل يحمل هويتين الكويتية والسعودية، وكانت نيته سليمة ويحب البنت التونسية بالفعل ويريد أن يتزوجها. لكن المشكلة أن هذا الشايب متزوج وعنده أولاد، والنظام التونسي يمنع تعدد الزوجات ولا يسمح لأي فتاة أن تتزوج من شخص متزوج أكثر من واحدة. فعندما يريد التقدم لكي يتزوج هذه البنت التونسية يرفضون توثيق أوراقه لأنه متزوج. وقد استمرت العلاقة بين هذا الرجل المسن والبنت التونسية أكثر من سنة، وجعلها تستقيل من عملها ووضع لها شقة في البحرين، وأصبح يعطيها الكثير من الأموال. ومع إصراره على الزواج منها قال لها: انتظريني قليلا، سأذهب لأهلي وسأقوم بحل هذه المشكلة. قالت له: حسنا، وتركها بالفعل ورجع إلى زوجته وأولاده. وكانت زوجته تشك فيه لأنه دائما يذهب للبحرين ويقضي فيها عدة أشهر ويرجع مرة ثانية ولا يشتاق حتى لرؤية زوجته ولا أولاده. لذلك عندما قابل زوجته قال لها الموضوع بصراحة. قال لها: أنا أحب بنت تونسية وسأتزوجها، والنظام يمنعني أن أتزوج تونسية إذا كنت متزوج، لذلك صراحة أنا لا أريدك وأريد أن أطلقك. انصدمت العجوز وقالت له: كيف تجرؤ وتقول لي هذا الكلام؟ فقد جئت لتستأذني لكي تطلقني وتريد أخذ بنت غيري. قال لها: نعم، فهذا النظام عندهم وأنا يجب أن أتزوجها لأني أحبها. فحدثت بينهما مشاجرة وقام بتطليقها بالفعل، ورجع مرة ثانية على البحرين. لكن هذه المرة اكتشف ولده هذه القصة وعرف موضوع مشاجرته مع أمه، فقام بتتبع أبوه حتى دخل البحرين وعرف مكان الفندق الذي يسكن فيه. وكان يريد الولد أن يرى من هي هذه البنت الذي قام أبيه بضرب أمه وطلقها من أجلها. جلس الولد يراقب الفندق وينتظر متى سيخرج أبوه من الفندق حتى أتى الليل، وإذا به يرى أبوه يخرج من الفندق مع البنت التونسية لكي يذهبون ويسهرون في أحد الأماكن. فرآهما الولد يخرجون من باب الفندق فتوجه لهم مباشرة، وكانت نيته أن يقتل الفتاة التونسية. فقام بإخراج آلة حادة كان قد اشتراها من السوبر ماركت وطعن البنت التونسية 4 طعنات. انهارت البنت وحاولت أن تهرب منه، فدخلت إلى باب الفندق وكانت تنزف الدماء على الأرض. وقد هرب الولد في ذلك الوقت، وكذلك هرب الأب من الخوف. فتجمعت الناس وأبلغوا الشرطة، واستطاعوا أن يلقوا القبض على الأب في البداية، واعتقدوا أن الأب هو الذي اعتدى على البنت، فذهبوا به إلى المركز. وفي البداية لم يتكلم الأب ولم يعترف بشيء، ومع الضغط عليه قال لهم: ليس أنا من فعلت ذلك، تأكدوا من كاميرات المراقبة بالفندق. وبالفعل وجدوا أنه لم يكن هو الذي فعل ذلك، بل هو شخص آخر. لكن الأب لم يقل أن الشخص الذي اعتدى على خطيبته التونسية هو في الأصل ابنه وعمره 26 سنة. ولم يكشف الأب عن هوية ولده لأنه كان ينتظر إلى أن يخرج من نقاط التفتيش ويغادر البحرين، وهي مسافة ليست ببعيدة، فتقريبا نصف ساعة بالكثير، ويبقى خارج البحرين. وبعد حوالي 4 ساعات من التحقيق مع الأب وكذلك البنت استقرت حالتها بالمستشفى بعدما تم إخضاعها للعمليات
اعترف الأب بالقصة كاملة. قال لهم: هذا ولدي فلان الذي فعل ذلك. قالوا له: لماذا؟ قال: أنه ذهب لزوجته وضربها وطلقها لأنه يريد أن يتزوج من البنت التونسية، وولده هذا قام بتتبعه حتى استطاع أن يعرف مكانهم في الفندق واعتدى عليها بالآلة الحادة. فقام رجال الأمن وعمموا بيانات الولد على الجوازات، فوجدوا أن الولد دخل البحرين لكنه لم يخرج منها، فقضوا يبحثون عنه. وفي اليوم الثالث اكتشفوا أن الولد خرج بهوية لدولة ثانية لأنه كان يحمل هويتين الكويتية والسعودية. وأصبحت البنت بالمستشفى بها عجز بنسبة 60% من أطرافها، وكذلك خضعت للكثير من العمليات على نفقة تبرعات الناس الذين عرفوا قصتها، لأنها كانت لا تملك أي مال، وكانت قد قدمت استقالتها وجلست في البيت من أجل هذا الشايب الذي كان يريد أن يتزوجها، فهي ليس لها أي ذنب بالذي حدث. فتم تعميم أوصاف الجاني وتم تسجيل القضية، وحجز الأب إلى أن يتم إلقاء القبض على الابن الجاني. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.